ولو كان المرسلون في زمان النبي صلى الله عليه وسلم ما وسعهم إلا اتباع شريعته. قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي. يقول الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الناس محتاجون إلى الإيمان بالرسول وطاعته، وهم أحوج إلى ذلك من الطعام والشراب بل من النفس. من تدبر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم من ولادته إلى موته علم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا، وأنه جاء بأكمل دين، وجمع الله له محاسن الأمم، فأصبحت أمته أكمل الأمم. قال ابن حزم رحمه الله: من أراد خير الآخرة وحكمة الدنيا واحتواء الأخلاق كلها والفضائل بأسرها فليقتدي بمحمد صلى الله عليه وسلم، وليستعمل أخلاقه ما أمكنه، فهو القدوة في كل خير، فهو الذي أثنى الله على خلقه وجمع فيه أشتات الفضائل بتمامها. والله سد جميع الطرق إلى الجنة، فلم يفتحها لأحد إلا من طريق النبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. قال ابن القيم رحمه الله: أرسل الله رسوله صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وأشرقت برسالته صلى الله عليه وسلم الأرض بعد ظلماتها، وتألفت به القلوب بعد شتاتها، وصارت دعوته مصير الشمس في الأقطار، وبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا.